في مدينة عالمية تتلألأ شواطئها نهاراً وتلمع نجومها ليلاً في جنوب شبه جزيرة سيناء، مدينة ليست فقط هي وجهة السائحين بل وجهة دبلوماسيي ورؤساء العالم. في مدينة شرم الشيخ وفي وسط سلسلة من جبال جنوب سيناء وعلى أروع مواقع البحر الأحمر يتجلى مطار شرم الشيخ الدولي. المطار الذي أولته الدولة اهتماماً منذ نشأته ليس فقط لمواكبة إقبال السائحين للاستمتاع بالمدينة الخلابة، بل أيضاً لما شهده هذا المطار على مر السنين من استقبال لوفود رفيعة المستوى من الدبلوماسيين والسياسيين ومن رؤساء معظم دول العالم. حيث فتح الباب أمام سياحة المؤتمرات باستقباله وفد أول مؤتمر بشرم الشيخ، مؤتمر صانعي السلام عام 1996، واستقبل بعدها عدة وفود لمؤتمرات دولية. وفي عهد فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي توالت المؤتمرات الدولية وتوالى تطوير المطار على مر السنوات حتى استحق بجدارة ثقة الأمم المتحدة والعالم لاستقبال أكبر مؤتمر عالمي، مؤتمر المناخ كوب 27. ليبدأ المطار مسيرة جديدة نحو التحول الأخضر بهدف تحويله إلى مطار صديق للبيئة من خلال اتباع عدة محاور. تجلى ذلك في تبني أسس العمارة الخضراء، حيث تم استخدام الألواح الزجاجية المعزولة بجدران المباني وكذلك الأسقف، بما يحقق العزل الحراري والإنارة الداخلية من المصادر الطبيعية وتوفير الإنارة البديلة من الأنظمة قليلة الاستهلاك للطاقة LED. كما تم تركيب ألواح شمسية بطول سور المطار وفي موقف السيارات في إطار الاعتماد على الطاقة النظيفة. وتم توحيد أسلوب التحكم بنظم المباني الرئيسية مثل التبريد والإضاءة من خلال تطبيق نظام BMS، والذي يعمل على تحقيق أفضل استهلاك للطاقة وتقليل البصمة الكربونية. وفي مجال المياه تم الاعتماد على الري بالتنقيط واستخدام نظام الحساسات في صنابير المياه للتوفير في استهلاكها. كما تم استكمال أعمال التطوير الخاصة بزيادة الطاقة الاستيعابية لطرمق انتظار الطائرات ليسع 67 طائرة بدلاً من 46 سابقاً، بحيث يصبح الطرمق الجديد مناسباً للأحجام الكبيرة من الطائرات. ويتم العمل على الاستعانة بالسيارات والأتوبيسات الكهربائية التي تنقل الركاب إلى الصالة. كما تم تغيير وحدات الإنارة واستخدام وحدات LED في الصالات وعلى مهبط الطائرات. واستقبل المطار بالفعل أول رحلة تجارية لشركة مصر للطيران لطائرة تعمل بالوقود الأخضر تصل إلى مطار شرم الشيخ قادمة من باريس مباشرة. وفي إطار خطة وزارة الطيران لتقديم الخدمة المميزة لزعماء الدول والوفود المشاركة في مؤتمر المناخ كوب 27، بالإضافة إلى الوفود السياحية التي تتوافد على المدينة طوال العام ولاستيعاب عدد أكبر من الركاب، تم رفع كفاءة مبنى الركاب 2 وزيادة مساحته الإجمالية وتزويده بأحدث الأنظمة التكنولوجية العالمية.
ونحن نحتفل اليوم باليوبيل الذهبي لهذا المطار العريق، نفخر بمسيرتنا ونؤكد أننا كنا وسنظل في استقبال ضيوف مصر بأفضل ما لدينا، ليستحق هذا المطار وبجدارة أن يكون بوابة لمدينة السلام.